يعني أطلقت حملة تستخدمها لا تدمنها. حول هذه الحملة يسرنا أن يكون معنا الأستاذ محمد الناشري، مدير الإرشاد الأسري بجمعية المودة. أهلا وسهلا فيك أستاذ محمد، وحياك الله معنا في هذا البرنامج. أهلا، حياكم الله. شكرا لاستضافتكم الكريمة، وأرحب بك وبجميع المستمعين. طيب أستاذ محمد، يعني هذه الحملة استخدمها لا تدمنها، يعني خلينا نتحدث عن هذه الحملة، الفكرة، متى بدأت الفكرة، و يعني من هم الفئة المستهدفة بهذا الشيء؟ بالنسبة للحملة، طبعا انطلقت في الأسبوع الماضي يوم الاثنين الماضي برعاية كريمة صاحب السمو الأمير سعود بن عبد الله بن جلوي، مستشار أمير منطقة مكة المكرمة، محافظ جدة المكلف. طبعا الحملة لها العديد من الشركاء حول المملكة، 25 جمعية تنمية أسرية، وأيضا العديد من الجهات الحكومية والقطاع الخاص. طبعا نستهدف في هذه الحملة، طبعا بثقة الفكرة كما تفضلت من سببين. السبب الأول أنه توعية الأسرة بآثار الإدمان الإلكتروني، والإدمان الإلكتروني هذا أثر على التفكك الأسري وعلى الاضطرابات النفسية والأسرية. ثانيا أيضا مما جعلنا نركز أيضا على التقنية، أنه ورود المشكلات الأسرية والزوجية للعام الماضي 2020 23% من المشكلات كانت مشكلات على الإدمان الإلكتروني. 23%. التقني. النسبة نعم. كبيرة. اي نعم. هذا جعل الجمعية، طبعا الجمعية لديها 10 مبادرات استراتيجية، من ضمنها مبادرة إدراك. جعلنا طبعا نحن في جمعية المودة نختار كل عام مبادرة ونركز عليها لقضية من قضايا الأسرة. فهذا العام اخترنا القضية لتوعية الأسرة وتثقيف الأسرة، لمبادرة إدراك هي لتوعية وتثقيف الأسرة. كان التركيز هذا العام على الإدمان التقني والإلكتروني وكيفية توعية الأسرة في هذا الجانب. تستهدف هذه الحملة بإذن الله 500 ألف أسرة من خلال عدة قنوات، من خلال 100 منتج إعلامي، من خلال 50 متحدث إعلامي، أيضا من خلال أيضا عدة وسائل، 50 متطوع ومتطوعة، ما شاء الله. برامج عدة سنذكرها لاحقا. كيف وجدتم التفاعل مع هذه الحملة أستاذ محمد؟ حقيقة تفاعل كبير جدا من جميع القطاعات، من جميع الجمعيات التنمية الأسرية، من جميع أيضا الجهات الحكومية والقطاع الخاص. نحن نتواجد طبعا، لدينا طبعا خلال الاستشارات وكمية الاستشارات التي تأتي يوميا على الهاتف المجاني. طبعا استشارات مجانية من خلال الهاتف 92 3 1421. بنقدم استشارات هاتفية، أيضا أمسيات يومية لمدة 20 يوم. طبعا الحملة تستمر لمدة 20 يوم. أمسيات يومية كيف يا أستاذ محمد عشان نوضحها للمستمعين؟ نعم. من خلال أمسيات يومية تقول؟ نعم، من خلال أمسيات يومية تتحدث عن آثارها وطرق العلاج حول التقنية، موجودة على موقع الحملة بالجمعية. عندنا تواجد أيضا في المولات التجارية، نقدم جلسات إرشادية وطرق علاج لمساعدة الناس في أماكن تواجدهم، مساعدة الأسر. طبعا الجمعية عندها أهداف كبيرة جدا من هذه الحملة، هي تقديم توعية الأسرة بآثار الإدمان التقني. الهدف الثاني أيضا تقديم استشارات وبرامج لطرق العلاج من الإدمان التقني. أيضا مناقشة آثار قضية الإدمان وسبل علاجها مع المختصين. عندنا ندوة إن شاء الله ستكون الأسبوع القادم بإذن الله حول هذا الموضوع. وطبعا كما ذكرت قبل ذلك، نحن متواجدين الآن في الريدسي مول، ومتواجدين من الساعة 5 إلى الساعة 11، وأيضا متواجدين في الياسمين مول وفي السلام مول. جميل جدا. يعني بالنسبة لمن أراد يعني من كان لديه مشكلة أو شيء، ممكن التواصل معكم عن طريق الهاتف اللي ذكرته، أو عن طريق تواجدكم في هذه الأماكن.
أيضا ممكن من خارج مثلا منطقة مكة المكرمة يمكن يكون التواصل مثلا معكم يعني عن طريق السوشيال ميديا في تواصل آخر، لكم مواقع تواصل أخرى مثلا على تويتر أشياء ثانية؟ طبعا موقع الجمعية على تويتر والانستغرام وعلى كافة وسائل التواصل الاجتماعي السوشيال ميديا، إيه. وأيضا من خلال موقع الحملة، أيضا من خلال موقع الحملة. وكذلك أيضا لدينا 100 منتج إعلامي توعوي يشارك في الحملة. طبعا مجموعة كبيرة من الإعلاميين حول هذا الموضوع، حول هذه الحملة. ما شاء الله. طبعا التواصل من خلال الاستشارات، ممكن حتى جميل. يحضر ويأخذ استشارة عن طريق الجمعية أو بالمقابلة أو عن طريق الهاتف الذي ذكرت، حتى يحصل على استشارة هاتفية حول هذا الموضوع. الله يعطيكم العافية أخوي محمد، أنت وجميع العاملين في هذه الجمعية. إذا في من كلمة أخيرة لك أخوي محمد. طبعا نحن نهدف من هذه الحملة، أو الهدف من الحملة أن جانب توعوي بآثار الإدمان الإلكتروني. لا نختلف جميعا على أن التقنية هي وسيلة طبعا أفادت المجتمع، أفادت الأسرة في كثير من العلوم، من المعارف، من الاطلاع، ولكن نريد أن يكون هناك تقنين لهذه الوسيلة، كيفية استخدامها، كيفية تعامل الأطفال معها، كيفية تعامل الوالدين، كيفية توجيههم، كيفية لأننا مما وجدنا من المشكلات 23% من المشكلات والقضايا الأسرية التي وردت إلى الجمعية جعلتنا نفكر جديا في أن هذه الوسيلة قد تكون أداة خطيرة على استقرار الأسرة وجودة الحياة الأسرة، كما هي هدف الجمعية وهو تحسين جودة الحياة الأسرية. نعم، الله يعطيكم العافية أخوي محمد. فعلا يعني الأسرة لها دور، المجتمع بجميع فئاته ومؤسساته، أيضا الأفراد كلهم والإعلام كل له دور في بيان خطورة إدمان هذه التقنية. شكرا لك أخوي محمد وجميع العاملين في جمعية المودة. الأستاذ محمد الناشري مدير الإرشاد الأسري بجمعية المودة، شكرا لك أستاذ محمد ونلتقيك على خير.